يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب رزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع الخافض المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المحيط الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحكيم المحيي مبدي المعيد المحيي مميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد قادر المقتدر المقدم مؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور رؤوف المالك ملكي ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الماني النافع النور هادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور